هلو. تتخيلوا انه من خيط وكرتونة ممكن تبقى هواية؟ ومش اي هواية، دي هواية قديمة جدا وليها تاريخ جبار بجد. ويلا نجرب هواية جديدة. والنهاردة جربت النسيج اليدوي. جبت كرتونة بسيطة جدا وقصيتها بالشكل ده من فوق ومن تحت، وبعدين بدأت ألف الخيط رايح جاي بالشكل ده. وبعدها جمعت شوية خيط على القلم ده، وبعد كده ابتديت أدخله واحدة واحدة. كل المهمة اللي كنت المفروض أعملها إن أنا أدخل الخيط في خط وأسيب خط، خط وأسيب خط، لغاية أما الصف كله ينتهي، وارجع تاني أعمل نفس الحكاية. النسيج اليدوي كان زمان بيستخدم بشكل عملي جدا، قماش، ملابس أو سجاد، زي النسيج السيناوي أو النسيج النوبي. لكن دلوقتي بقى بيستخدم بشكل جمالي أكتر، وبقى يستخدم أكتر في الديكور والفن، واسمه مودرن فايبر آرت. وهحط لكم كذا صورة منه علشان تعرفوا أنا أقصد إيه بالظبط. انا الحقيقة مش هوريكم الشكل النهائي لاني بصراحة ما عملتش حاجة مختلفة اكتر من اللي انتوا شفتوه، بس حبيت ارجع افكر نفسي وافكركم معايا بهواية فعلا جميلة جدا وتستاهل تجربة افضل من كده. وده اللي انا حطيته في خطتي الفترة اللي جاية. ودي كانت الهواية 26 من 30 هواية في 30 يوم، واشوفكم على خير مع هواية جديدة.